فاروق الحقيقة طيارة برشا، عجبتني على الاخر. Elle a excellé، elle a performé في الاغاني الكل، حتى في غنايتها اللي عملتها. نحب نقول لها يعطيك الصحه، ان شاء الله ديما منورتنا في تونس. وافتكر لك ايه، افتكر لك ايه، افتكر لك الوداع ولا قلبك لما باع، جاي بتصحي في جراحي واعترف بعد ايه. فاروق. شنو هو اليوم مي فاروق ها؟ مي فاروق ابدعت، اطربت، عملت كل شيء تعمل، ياسر محلاها. طبعا فيها عندي مده. احسن حاجة كي جيت لكرتاج وجيت لتونس وسمعناها في ذكرى 50 لوفاه ام كلثوم. نجم تكون هذه احسن مطربه نجيبوها احنا في تونس. محلاها، top، محلاها، صوتها قوي برشا، ما شاء الله، soirée impeccable، merci. شنو الغنيات اللي انت تاثرت بهم؟ اللي تاثرت بهم، الغنيات اللي تاثرت بهم، bon انا ما نسمعش طربي برشا، جيت مع صاحبتي وعجبتني على الاخر. فما دارت الايام. دارت الايام، اي. شو نسمعوا فيها توا. حبي كله، محلاها، top، ما شاء الله عليها، صوتها top على الاخر. فاروق، ملا ليلة وملا سهرية وملا مي فاروق وملا قعدة وملا تسلطينة وملا جو، top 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 top. خاصة غنيتي الحلوة الأخرانية اللي عملتها، افتكر لك ايه، تقتل، طيارة طيارة، برجولية أبدعت، يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة انتم زادة كهو. امتعنا، متعتنا بفن جميل وفن راقي طبيعي، صوت روعه، متعتنا، خلينا ماناش مروحين. عجبتني الحفلة مليح مليح، ومي فاروق تبارك الله عليها، عندها صويت يهبل، وغنت لنا برشا غنايات نتاع ام كلثوم. يعطيها الصحة، يعطيها الصحة. يعطيك الصحة. ما اليوم ابدعت، ليلة ليلة ولا كل ليالي، كما قالت هي، الف ليلة وليلة واحلى ليله. d'ailleurs انا اليوم حليت الموسم نتاعي في festival، اليوم اول ليلة ندخل festival، vraiment c'était à voir، ويعطيها الصحة، صوت وزين وعين وفيانة وذوق وكل شيء، كل شيء، يعطيها الصحة. مي فاروق اليوم راك كرتاج في الكلثوميات. رائعة حقيقة، سهرة رائعة ممتازة، صوت رائع، صوت ممتاز. للأسف فما فقط ما يقال هو حول التنظيم هنا وسوء تنظيم. فما مشكلة كبيرة في التذاكر، مشكلة كبيرة في الناس الموجودة، ناس أكثر برشا من التذاكر. نحب هذا صوت ماذا بيا يوصل، ماذا بيا إدارة المهرجان تفيق أن هذا لا يليق بمهرجان بعراقة مهرجان قرطاج. لا يليق أنه عباد دافعة فلوس ما تلقاش وين تقعد. لا يليق أنه من نهار الأول تساكر توفى من les sites، توفى من les guichets، بعد نشريوهم marché noir. لا يليق انه العباد اللي تدخل اكثر برشا من الناس اللي دافعه فلوسها. هذايا معناه فما مشكل، ناس لازم تفيق اللي فما مشكل بادارة المهرجان، وزارة الثقافه. انا هذا حب حاجة صوت، الحمد لله لقيت انه باش يوصل. بقى سهره رائعة جدا افسدتها سوء التنظيم، ومهرجان قرطاج يلزم يراجع روحه. مسألة خطيرة اللي قاعد تصير وفوضى كبيرة قاعدة تصير، لازم تفيقوا بها. راهو الناس دافعه فلوس ومش قاعدة تدخل، ما بقاش وين تقعد. بربي وصلوا صوتي، راهي مسألة خطيرة قاعدة تصير في مهرجان قرطاج، و trafic كبير ومافيا كبيرة لاهية بالموضوع هذا. عايشك، بارك الله فيك. سهرية رائعة كما قال زوجي، معناها سهرية رائعة وصوت رائع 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 رائع، أمتعتنا بالواحد، sauf que كما قال النظام ناقص النظام. أنا نقص ticket بالفلوس و malheureusement قصيناها marché noir على خاطر ما لقيناش في ال sold out، لقيناها قصيناها malheureusement marché noir، ومن بعد نلقاو عباد يدخلوا sans ticket وياخذوا بلايص نتاع العباد اللي قاصين بالفلوس. وكهو هذايا ما نتمناوش شوية نظام في ادارة المهرجان. ليلة استثنائية في كرتاج، وليلة استثنائية من أحسن الحفلات في كرتاج. وأنا أعتقد أن صوت مي فاروق صوت خرافي، إبداع. على كل المستويات، حضور، صوت، احترام، معناها لفنها. بكل صراحة هي elle était émue، نحن كيف كيف، فهمتني. يا ريت كرتاج في المستقبل يعمل برمجة من النوع هذايا باش يعلي السقف، يزينا من التلوث الصوتي ويزينا من هشك بشك. ميرسي. عجبتني الحفلة برشا ياسر، تحفونا، تعدى جو باهي محلاه، وحفلة راقية ياسر، وهي غنيت غنية محلاه على الآخر، شيخنا على الآخر ياسر، حفلة راقية ونظمة على الآخر. قيمة الكرتاج، هذوما الفنانين اللي يعطيو قيمة الكرتاج. Sans commentaire. هذه ثاني مرة نمشيو المي فاروق، عملناو في دقه، والسنة شدينا صحيح باش نجيو الكرتاج. حاجة معناها une présence majestueuse، bravo. مي فاروق وامل ماهر، نقول لك من الاخر معناها تهبل، سهريه هبال، صوتها هبال، عندها capacité في صوتها مش normal، ما شاء الله عليها. الفرقة نتاعنا تهبل، نتاع محمد الاسود، excellent. ملا سهريه وليدي، ما شاء الله عليها، ما شاء الله عليها، ما شاء الله عليها، تستحق كرتاج بالحق. والله حتى حد ما خرج قبل الوقت، حتى واحد، tellement اللي هي ابدعت، ما شاء الله عليها، ملا صوت، بصراحة تستحق كرتاج، برافو لها. غادي من فرحانين شوية. برشا شويه. ها؟ فرحانة برشا شويه. فرحانة برشا الحقيقة. اليوم؟ كل شيء. كل شيء. وانت؟ Tout est parfait، بارك الله عليها، صوتها حلو برشا. عسلامة، une soirée du bon vieux temps، ياسر محلاها سهرية مي فاروق، ياسر تحفونة، وغنت لنا الأغنية اللي يحبوا عليه الكل، صوتها impeccable، soirée impeccable. ميرسي. روعة روعة روعة. خارقة العادة، روعه. Excellente. Bravo May Farouk. Franchement اليوم رينا continuité نتاع فن ام كلثوم. Franchement excellente soirée. معناتها ال meilleure soirée بالنسبة لك انت؟ انا ما حضرتش في les soirées الاخرين اللي شفت، هذه ما تنجمش تكون مش من احسن les soirées في كارتاج. Bravo bravo bravo. اكثر من ساعتين، souffle، اللهم صل على النبي، صوت extraordinaire، présence، franchement je suis agréablement surprise بال qualité نتاعها. Impeccable، حضور ركحي وصوت وما شاء الله عليها، تقتل. تو رجعت nostalgie à l'époque. Ah oui. Génération تاعك. اي بالحق، لا لا، ما شاء الله عليها، تبارك الله عليها، عندها صوت، خذت بخاطر الجمهور، élégante، غنت روعه، ما عندي ما نقول، ما عندي ما نقول. مي فاروق يعطيها الصحة، طفلة باهية، ناس طيبة، فرحت بينا، غنيت برشا غناية مزيان تاع أم كلثوم، عملت جو، أطربتنا، أما نجوى كرم يعطيها الصحة. سهرية بالحق، الوزن هكا propre. عبارة ام كلثوم. عبارة ام كلثوم بصراحة، الله وحد عليها، شخنا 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 يعني. اليوم ترجع انت à l'époque، نحن حنين. اي. اليوم راك كرتاج. مي فاروق اليوم ابدعت، امتعت، ورسخت وجودها في قرطاج مع احباء الفن الراقي التونسي. والله روعة روعة، ما ندمتش. خرجة فرحانة. ما شاء الله عليها، روعة، رجعتنا للزمن الجميل. معناتها رجعت l'époque ال nostalgie. ما شاء الله عليها، بصراحة ما شاء الله عليها. ايه، وانت هي ما انت ماكش من جيل ام كلثوم بالطبيعة، كيفاش ريت السهرية اليوم؟ Ça va، باهية، tant que الكبار عملوا جو c'est que باهية. حتى الصغار توا. لا، ما عملتش nostalgie. اي. صح. روعة ما شاء الله. الناس كلها غنات، الناس كلها غنات ام كلثوم، الناس كلها غنات ام كلثوم، كلها محاولات، هذه ام كلثوم الصح معناها. والله يعطيها الصحة، elle a excellé. Bon bien sûr، إذا كنت تغني أم كلثوم ما تنجم تكون كان سهرية طيارة. Bien sûr، تبارك الله عليها، une voix vraiment exceptionnelle. عايشك. عجبتك اكيد اليوم السهريه. بالطبيعة عجبتني، غادي من عجبتني سهرية ما. فرحانة خارجه. فرحانة وكل شيء، بكيت، غردت، ضحكت، عملتهم الكل مع الغنيات الكل، صوتها ما يتقاومش، عندها برشا احاسيس فياضة. بالطبيعة نشوفك معناتها خارجه بعد 3 سوايع، اكيد ما كنا عجبتك. لا بالطبيعة، لا بالطبيعة عجبتني ما. شنو هي الغنية اللي غردت عليها؟ برشا برشا غنيات، افتكر لك ايه، افتكر لك ايه. Vraiment très agréable، سهرية طيارة. غنى ام كلثوم، قلتها ونعاود نقولها، حتى حد ما عاد يغني بعدها ام كلثوم. والله فرد كلامي. حتى حد ما عاد يغني بعدها، صوت وصوره وحضور ومقامات تلعب بهم كل نسمه، تقتل تقتل تقتل، ونعاود نرجع لها حتى 4 و5 مرات. عجبتني برشا، حلوة برشا، ابدعت franchement الحقيقه، يعطيها الصحه. هي كي ابدعت، حسيتك حاجة nostalgie، رحله حنين؟ حسيت مراهقتك. اي، ذكرت برشا حاجات. شو نقول لك، معناها شيختنا الحقيقه. تاثرت. تاثرك انت اليوم؟ اي، تاثرت برشا، صوتها برشا مزيان، تغني مرتاحة على الاخر، وعملت لنا جو، سلطنتنا، شيختنا. vraiment عندنا برشا ما سمعناش صوت هكا بالحق. معناها ام كلثوم غنيتها روعه روعه روعه. عزيز بن جميع، نقولها انت ناقد، معناتها ناقد صحفي، ما تجاملش، ولاعطاء كل ذي حق حقه. مي فاروق على ركح كرتاج كلثوميات. نحن سي حسان في ستاند اب تي في عودناكم لا نجامل ولا نعادي. اليوم الذكرى 50 نتاع ام كلثوم، واليوم مي فاروق احسن شخص ينجم يكرم ام كلثوم. غنات، صوت رهيب، امكانيات باهيه، ولكن مي فاروق ما تنجمش تكون نجمه عربية صف اول، مستحيل، لانه ما عندها حتى اغنية خاصه. نحن رينا مثلا نجوى كرم ونانسي عجرم، رغم كل المؤاخذات، عملوا 100% انتاج خاص ولا اغنية نتاع فنان اخر. نحن نقيموا الفنان على حسب انتاجه. هي ما عندهاش انتاج، ما عندهاش الجرأة باش تنتج اغنيه، تخاف لا تفشل ربما، خاطر هي ولات perroquet نتاع ام كلثوم، ولات في جلباب ام كلثوم. كيما قبل ثم فنانين كانوا في جلباب عبد الحليم حافظ، في فريد الأطرش. هي ما عملتش الريبرتوار نتاعها، وكرتاج نعرفوا يحب انه فنان ينتج انتاجه الخاص. نتمنى عام 2026 كي تقف على الركح هذايا، وهي صوت رهيب هذا، معناها ما نشكوش في امكانياتها، وعملت طبقات قوية برشا، تغني لنا على الاقل اغنيه، اغنية يا خويا، ما نطلبوهاش في البوم كامل، اغنية نتاعها تترك بصمتها، تترك تاريخها، لانه معناها الصوت كيما هذايا اذا ما تتعاملش مع ملحن وما تتعاملش مع شاعر وما تتعبش وما تصرفش وتعمل كليبات مش تقعد ديما تغني ام كلثوم، عام واثنين وثلاثة باش يقلق منك المشاهد. اليوم في الخمسينيه في 2025 تفاعل معاك وصفق معاك، وبعد كيفاش باش تستمر؟ كيفاش تعمل استمراريه؟ كيفاش تعمل carrière؟ هذا الكلام اللي يوجع ولازم يتقال، وربما المشاهد العادي ما يفيقش بيه. يزرف حتى اغنية نتاعك، حتى ولو متوسطه ما يسالش، حتى انتاجها ضعيف ما يسالش. معناها احنا نعرفوا اللي انت confirmée في ام كلثوم، ونعرفوا اللي الرئيس المصري شيخ عليك، ونعرفوا اللي السفير المصري شيخ عليك، ولكن نتمناو انتاجك، هويتك، لانك انت بدون هوية مش تقعد نجمة صف ثاني او ثالث تكررين اغاني الاخرين. اعمل غنية تو نقيموك، وشكرا لك.